تفضلوا الشاي. الله يسلم ايديكي يا بنتي يا جميلة، يا مؤدبة ويا موجبة. تسلم عمي. اشرب الشاي ابن عمي. ايه رح اشرب الشاي. عمي شو بتحبوا اعملكم اليوم على الغداء؟ اللي بدك يا عمي، كل شيء من ايدك طيب. اي والله. وانت ابن عمي؟ انا ما بدي شيء، اليوم بدي اتغدى عند ابو سمير الفوال. عمي اطبخي اللي بدك اياه، انت طبخك طيب وانا بحبه كثير. لا يا ابي، طبخه مو طيب وما بحبه انا. ولك ابني شبك، ليش هيك عم تحكي؟ لك حرام عليك. يا ابي انت معقول يا ابي؟ لك معقولين انتو؟ بس بدي افهم يا مو، بس بدي افهم، لك ليش لزقتيها فيني؟ ليش؟ ليش؟ مش شايفتيها بشعة؟ لك ما بتنطص يا مو، ما بتنطص، ولا بس لانه بنت اختك يعني شايفتيني شب مثل الوردة، اتجوز هيك جوازة، وحدة بشعة؟ لك يا ابني والله البنت آدمية وعائلة، والجمال مو كل شيء. شبك ابني، وبعدين بتضل بنت خالتك. مزبوط كلام ابوك، بعدين عين الله عليها، نظيفية ومرتبة وست بيت من الطراز الأول، شو بدك أحسن من هيك؟ جميلة بس بالاسم يا مو، بس بالاسم، بس بشعة، ما بتنطص وما فيني اشوفها. يا مو، إيش كان أنت بتحبيها، شرط أنا أحبها مثلك يا مو؟ شو ناقصك؟ وليش ما تحبها يعني؟ يا مو، جميلة بس بالاسم، اسم مو على مسمى، عم تفهميني يا مو، عم تفهميني؟ أنا صبرت على جواز كثير وتحملت كثير مشان اتجوز وحدة حلوة وشها حلو، اتصبح فيها طول النهار، مو يتعكر وشي. ليش شو صباحي ابن عمي؟ والله ما في شيء، بس وقت تشوف وشك بيتعكر نهاري من الصبح وطول النهار بضل معكر. بس يا ولاد بس، عيب الكلام تحكيه مع حرمتك. اصلا جميلة احسن منك، ضفرة برقبتك. يا عم والله جميلة احسن مني، بس مالي مرتاح معها، مالي مرتاح معها. ليش يا ابن عمي ليش؟ أنا شو مقصرة معك؟ والله عم بعمل كل جهدي لحتى أرضيك، طب شو ذنبي إذا أنا ماني حلوة؟ وحياة الرب قلت لها لأمي إني ما تزوجيني يا أمي، ما تزوجيني مشان ما أتعرض بس لهيك زل. ما عاشر بده يزلك تقبريني. خلص خالتي خلص، أنا بدي أروح لبيت أهلي. لا والنبي مالك طلعة من هذا البيت. شوف أمي، جميلة صارت وحدة من هذا البيت، فهمت؟ أنت اللي ما عم يعجبك العجب، اطلع انقلع برات بيتي وتجوز أي وحدة بدك إياها، يلا. يامو بدك تقلعيني كرمال بنت اختك؟ لك يا ابني والله الحلاوة مو كل شيء. فرض هلا انك تجوزت وحدة حلوة وبتطير العقل وطلعت مأنشحة ووسخة وما بتعرف تطبخ وما بتحترمك ولا لا عملت لك قيمة ومادية، وتكون جربانة وعينها جوعانة وتاخذ من بيتها وتروح تدحش بأهلها وما بتعرف شو بتعطي للجيران وشو بتاخذ من الجيران وشو بتلقلق حكي ولكن وعلى طلبات، خد لي وجيب لي وخدني عند الخياطة وبدي تفصيله وبدي احضر عرس بنت خالتي وبنت عمتي ولحق اذا بتلحق، ووقت اللي بتطفى بتقول لك دبر راسك ابن عمي. ولحق خود صد ورد ووجع راس وخناق. ساعتها قولي جاني وجع الراس. ولا بس بدك وحدة حلوة تركض وراها؟ والله بعدي اسمه لانه بحبك وحن عليك بعت لك جميلة، مو لانه بنت اختي عم دافع عنها. والله على سلامتها بنت طيوبة ونظيفة وعليها طبخ بشهي بيتقدم لملوك ودايرة بال عليك وانت عم تبلش ترفيس. وانت نازل فيها زخ وما فتحت تمها بحرف، لك حرام عليك تكسر بخاطرها، حرام لك هي انثى. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. لا تبكي تقبريني جميلة، لا تبكي. راضي حرمتك لك ابني، راضية وارضى بنصيبك، والله راحة البال بتسوى كل شيء، وهي حرمة ما في منها. اسمع مني لك ابني، اسمع مني. حقك علي يا جميلة، حقك علي. إيه تقبر قلبي، عن جد عم تحكي؟ ايه عن جد. شو؟ خلي لي اياه. ما صدقت يعني اخذتي ريق ناشف؟ على الحلاوة مو كل شيء. قومي الحقيني على الغرفة، قومي الحقيني. يلا تقبروا قلبي انتوا الاثنين. على قطاتكم واحلاكم. ايه والله معه حق الولد، ايه مو حلوة المخلوقة. الله يصلحك على هالتنقاية. خلصنا بقى ابو شكيب، شو بنا؟ ايه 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 قوم معي على الأوضة شوي، عاوزك كلمتين ضروريات. بعت لك لنا، لا تخليني استحي منك.